تمهيدي بقى. هلأ عنا وقت القصة. قصتنا لليوم بتحكي عن بنت صغيرة اسمها سحر، واسم قصتنا لليوم قوس المطر. بتقول القصة: أنا سحر، بحب الشمس وبحب القمر وكمان بحب صوت المطر. الدنيا عم بتشتي برا، سمعين؟ مديت ايدي من الشباك عشان امسك حبات الشتاء، بس ما لحقت، وقعت من بين اصابيعي وراحت عشان تسقي الشجر وتكبر الثمر اللي هو بعدين احنا بناكله. وفجأة صفيت السما وطلعت الشمس من بين الغيوم، وطلع جنبها من قلبها اشي شكله زي الابتسامة وفيه ألوان كتيرة. واو، هذا هو قوس القزح. بس أنا ما بدي أسميه قوس قزح، أنا راح أسميه على اسم قصتنا، راح أسميه قوس المطر. هلأ راح نشوف ألوانه كيف وشو هم. قوس القزح له 7 ألوان، بيشبه لون الملبس اللي مناكله ومنحبه كتير، الملبس الملون اللي فيه كتير ألوان، وكمان بيشبه ألوان اللي منلون فيها بضفطرنا. فيه لون أحمر زي لون الفراولة، الفواكه اللي بتطلع بفصل الشتاء. وفيه كمان لون أخضر بيشبه لون النعناع اللي بنحطه مع الشاي عشان نتدفى فيه بفصل الشتاء. وفيه كمان لون أصفر بيشبه لون الليمونة، الليمون اللي هو الثمار اللي برضه بتطلع بفصل الشتاء ومليانة فيتامين سي. وفيه كمان لون بيشبه لون العنب والتوت. طلعت راسي من الشباك وشفت لون شجرة البرتقال، اللي هون اللون البرتقالي اللي بيحبوه كتير الولاد، يبقى فيه كمان لون برتقالي. وفيه كمان لون بنفسجي بيشبه لون البتنجانة، البتنجانة اللي بتلمع اللي بنسوي فيها مقلوبة. أنا رح أروح أجيب التليفون بسرعة ورح أتصور مع قوس المطر عشان اللحظات الحلوة تروح بسرعة، وأنا رح أخلي الصورة عندي عشان كل ما أشتاق أشوف صورة قوس المطر أروح أجيب التليفون وأشوفها. طلعوا صورتي قديش طلعت حلوة، شايفين؟ صورتي مع ابتسامة كبيرة مع قوس المطر. كل ما أشتاق رح أفتح التليفون وأشوفها. أنا اليوم تعلمت شغلات كتيرة، واكتشفت شغلة إنه قوس المطر فيه 7 ألوان زي أيام الأسبوع. عندنا 7 أيام بالأسبوع، وقوس المطر فيه 7 ألوان: أحمر وليلكي وبرتقالي وأصفر وأخضر وأزرق وبنفسجي. القصة خلصت لهون، واللحظات الحلوة دايما بتخلص بسرعة. إن شاء الله تكونوا انبسطتوا بألوان قوس المطر. أنا حاسة حالي إني رشحت، عشان هيك رح أروح أشغل الصوبة ورح أسكر الشباك ورح أقعد أدفي حالي. خلصت قصتنا لليوم، وهلأ وقت إني أقولكم باي باي. تعلمنا أشياء كتيرة، وتعلمنا إنه لازم ندفي حالنا بفصل الشتاء.